حنا كنتواجدوا دابا بالشواش ديال تيوت. معروف هاد الشواش دوك كانوا كيستعملوهم السقا، ودابا مع السياحة تحركات شوية هنا في هاد الواحه هادي، داروهم ردوهم les piscines، كيجيو الناس كيعوموا. بالنسبة للناس ديال البلاد راهم فابور المجان، الناس البرانيين تيجيو من برا كيخلصوا الدراري الصغار 5 دراهم ثمن رمزي، والكبار 10 دراهم. ها هو كيتكراو هنا اللي بغا يكري هاد كرا ولدي هذا. ال chambre. السلام عليكم. النهار كامل لا بلا النهار درتي لي السريع بحال اتصالات. قد ما قد ما. تيكريو انا قال لك تيكريو. 5 دراهم الساعه. ولكن قلنا لي النهار لو غير ديال النهار. الخوت دابا حنا هنا في واحد القهوة كاينه في حدا الشوارج ديال تيوت. هاد القهوة معروفة هنا قديمه، اللي بغا يدير شي قهوه، اللي بغا اتاي، اللي بغا طويجنات. تبارك الله السي بوشعيب. الله يبارك فيك السي عمر. المكان هذا جميل، المنظر هنايا يا سلام. هاد البلاصة هادي دايرة بحال الخيمه، هادي خيمة باللوايه. هاد المرة جينا واحد العين هنا دابا نمشيو ليها، تخدم 24 ساعة 24 ساعة خدامين فيها الماطر. هادو العشوب ديال المنطقة، جميع انواع ديال الاعشاب، زيوت الاركان، هذاك ارك جميل، وكاين اركان ديال الاكل، العسل الانواع ديالو، امن خير ربي كلشي موجود هنا. واحد الفضاء واحد اخر ديال تيوت كاين حدا الفضاء الاول، فضاء واحد تيوت. يعني هنا كاين الاثمنه، كاين جميع المسائل اللي تحتاجوها، الطاجين، فطور، قهاوي. منظر هنا تبارك الله واحد المنظر هائل. ثم داير هنا العصافير تزين المكان. عنده ال perroche ما عندوش شي حاجة. والله تبارك الله السي امين. احنا. محمد امين. شنو مريت هادي دار؟ هذه سميتو هذا لا محرات البلدي، محرات ديال الخشب، محرات الخشبي. دابا حنا ان شاء الله في رياض طاحونه ازرق نوامان. المنطقة هي اخر منطقة ولا اخر بلاصة اللي باقا فيها هنا الطاحونه المائية. غندخلوا ان شاء الله نشوفوا الحاج ازرق. راه الوالدة ياك قريتي مع الوالدة، قريتي مع الوالدة مع سبحان الله. نعم اش من عام؟ شنو؟ قريتي مع الوالدة؟ خدوج ابا اش من عام قريتي مع الخمسينات؟ تبارك الله. شحال بارك الله في العمر ديالك؟ انا 90 عام. بارك الله. راه هي صغير. حتى هي راه عندها 90 عام. بسم الله. هذه كتشوفوا دابا، هذه كما قلت لكم هذه هي الطاحونه المائية الوحيدة اللي متواجدة هنايا بتيوت. كاين جوج طواحين، كاين هذه وهاد الطاحونه. الماء منين جاي؟ شوفوا الماء كيفاش كيتجمع هنا باش يولي عنده واحد الجريان سريع. وتمايا كاين واحد الميكانيزمات باش تخدم. المهم كاين تما الات قديمة باش تخدم كما سمعتوا، راه قال من ايام السعديين هادشي هذا، عاد داروا لهم الترميم ودار لهم الاحياء ديال التراث. ما شاء الله الفصه هنا، الاغلبية ديال الناس كيديروا الفصه هنا للبهايم، يعني المعيشة ديالهم غالبا كتكون هاد البقار والحليب، كيستغلوا الحليب، كيجيو عندو جمعيات ديال الحليب كيخدموا عندهم الحليب كل نهار. شوف ما شاء الله اشجار النخيل كتعطي واحد الظل هنايا، واحد الرونق، واحد الجمالية للمنطقة. الساقيه. الساقيه ديال الماء. كلشي تلقى الضوء. ما شاء الله. التمر. تبارك الله التمور موجود هنايا كا. الحمد لله موجود الخير، الزيت كلشي الحمد لله موجود الخير، اركان كلشي موجود. الحمد لله والشكر لله. اللهم لك الحمد. هو راه العمال اللي ما كاينين، يكون كاين العمال راه غيكون اركان طابور بالمجان، ولكن العمال ما كاين، هو كاين في الغابة. ها والله يرحمنا. والغابه ما كاينش الشتا. رغم اللي كانت الشتا وكان العمال راه موجود بخير، والله يرحمنا من عند الله. امين. دابا حنا ان شاء الله غادي نوريكم السر ديال هاد الخضرة وهاد الحياة اللي كاينه في هاد الواحه ديال تيوت. وصلنا دابا ان شاء الله غادي نكتشفوا جميع منين جاي هاد الخيرات ديال سيدي ربي ديالنا. ما شاء الله، هذا هو سر الحياة ديال تيوت، العيون ديالها. هذا راه تيتبع بالضوء. بالضوء. في الاول كانوا هادو خدامين بخطارات، ولكن لما بدا تيقل الماء حيدوا الخطارات داروا الماطر. هاد الماطر راه كاين من ايام الاستعمار. هاد الماطر هادو. ماشي هادو، زعما كانت الطريقة ديال الخدمة من ايام الاستعمار خدامين بهاد الطريقة هادي. شوف تبارك الله ما شاء الله، هاد الماء 24 ساعة 24 ساعة خدامين الماطر، ما كيسكتوا ما كيزكاو. ما شاء الله. الدار ديال الباشا اللي كان هنا ايام الاستعمار. هو نوصل الدار ديالو ونوصل القصبة ديالو، وكان حاكم الاقليم ديال تارودانت كان، ولكن هذا هو المركز ديال الحكم ديالو هنا، وكان هو مع النصارى، ما كانش مع محمد الخامس. هي هذه الدار ديال الشيخ. باقي الاثار ديالها كاين. باقي الاثار ديالها كاين، كاين هاد الدار هذه كلشي كله اللي هنا ديالو. كلشي تعاود ترمم وعاود تقاد. عاود الصح. هذه القصبة ديال القايد تيوتي هي قصبه قديمة في العهد، تبنات في العهد ديال السعديين، وكان تيستغل القايد تيوتي، كانت كحصن ليه هنايا، وكان واحد الحبس هنايا. دابا حاليا الابن ديالو ردا مقهى ومطعم. كما كتشوفوا هنا هذا برج ديال القصبة اللي كانت شحال هادي، هذا برج من الابراج، والسور داير من ليه. نطلعوا نشوفوا تما الفوق. كما كتشوفوا هنايا الباب مسدود، كان واحد الوقت حلينها، دابا سدوها. كاين هنا واحد الحبس، كاين حبس، وكاين واحد التحف قديمة من هذوك الالات ديال التعذيب، من هذوك السلاسل اللي كانوا كيربطوا فيهم السجناء. كاين شي مطموره لداخل اللي كانوا يلوحوا المساجين، لكن دابا تسد هادشي. المنظر هائل هنايا من الواحه من الفوق، كيشدنا جميع الواحه كاملة. تقريبا هاد الواحه فيها تقريبا اكثر من 3000 نخله اللي كاينه في الواحه. ايوا ما كاينش اهتمام بالنخيل هنايا، الناس اتجهوا لتربية المواشي واتجهوا للسياحة، ما بقاوش كيهتموا بالنخيل انهم يذكروه، انهم يحاولوا مثلا يديروا ليه عملية ديال التنقيص، يمقصوه وكذا ويتهلاو فيه. فاغلبيه ديال التمر هذا هنا ما كيستغلوش الا قليل. كاين مقهى ومطعم sur commande الا بغيتي تسافر، وجد الماكلة، طاجين، اي حاجة بالنسبة للماكله وجدوها.